بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان الله سبحان الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين سبحان الله سبحان الله سبحان الله والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ثم رددناه أسفل سافلين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله
فما يكذبك بعد بالدين সুবহানাল্লাহ أليس الله بأحكم الحاكمين সুবহানাল্লাহ أليس